السلام عليكم. بغيتي اللحم يجيك زبده وتنصل على العظم ديالو ويكون دايب وديريه في فمك يذوب ويجيك معلك ويجيك لذيذ وبنين. زينيه كيف ما بغيتي بالبرقوق بالمشماش بالاناناس بالكركاع باللوز باللي ما حبيتي، لكن الطعم والبنه كتكون في التخميره وفي اللحم. هنا درنا جوج الاطباق، واحد العيالات واحد الرجاله، وغنوريكم كيفاش كنقطعوا اللحم، كيفاش نتبلوه، كيفاش كنتسناو عليه حتى كيولي الزبده، وكنقدموه بالصحه والراحه. فتابعوا الفيديو ما تزغلوا حتى شي لقطه. اول حاجه هنا غادي ناخد عندي جوج الكتوفه ديال الغنميه، حواله كبار. فغادي يكون اللحم يعني غليظ بزاف، فضروري غنحتاجوا ان حنا نقطعوه. فاما كتقطعيه عند الجزار ولا كتقطعيه انت بوحدك كيف ما كتشوفي. هنا عندي جوج كتوفه ديال اللحم او ديال الحولي. فغادي نحاول نحيد الشحمه الزايده، ديك الشحمه الغليظه اللي تتكون زايده على اللحم. ما تاخدوش ديك الطبقه اللي كيف ما غادي تشوفوا معايا دابا، كتحيدوا هاد الشحمه هذه اللي كتكون زايده، اللي كتكون في الجهه التحتانيه ديال الكتف او ديال الفخذ. اما هاد الجهه اللي كتكون فوق فحاولوا ما تحيدوهاش، لان كتكون هذيك هي الصفاقه اللي غتبقى محافظه لينا على اللحم ديالنا، وكتكون واحد الجليده رقيقه هي اللي بغيناها تبقى. فكتحيدوا غير الزوائد اللي كتكون مبطنه في اللحم لداخل. كنحيدو هنا كيف ما كتشوفوا. انا ديجا راه قطعته، ضربته بالمقده. فغادي نقطعو كامل، والطرف اللي كيجيني غليظ بزاف فكنحاول نقسمه هكا بهذا الشكل هذا. غادي ضروري تخليو اللحم غليظ شويه، بحال دابا هاد الكتف هذا كنضرب واحد الضربه قليله وتنخليه، ما تضربوهمش كله تقطعوهم رقاق، فضروري يبقاو غلاظ. هنا التتبيله غادي نكتبها لكم في صندوق الوصف، اللي هي درت نص بصله محكوكه، الثومه، القرفه عواد، البزار، السكينجبير، الخرقوم البلدي، ضفت ايضا الزعفران، دامه ديال الزعفران، زيت الزيتون، والملحه والثومه، وضفت ايضا المروزيه والكبابه. هادو هما اللي انا حطيتهم هنا. غادي نحاول انني ندير اللحم كامل، جميع الفتحات كلهم نعمرهم بهاد التتبيله هذه، ونخليهم واحد المده ديال ساعه في الطنجره. كيف ما كتشوفوا ضروري خصني نغطيه مزيان ونغلف جميع الفتحات، وما بين اللحم واللحم وجهه العظم كله غادي نغلفه، ونحط عويد ديال القرفه وندير فيه واحد الكاس ديال الماء، ونخليه واحد المده ديال نص ساعه. من بعد غادي نحطه على النار ونخليه واحد ربع ساعه، غالقه غير بالكوكوط بالغلاقه فقط، ماشي ساده عليه، حتى كيتشحر ويتشرب ليا هذيك الاقامه. وممكن انكم تضيفوا الماء من الاول وتكملوا، ولكن انا كندير هذه الطريقه باش كتجيني الريحه ديالو، كنعرف اللحم الملحه شحال خاصني نزيد ليه. من بعد غادي نحاول نحيد هذوك اللي كانوا لتحت نردهم الفوق ونروي كيف ما كتشوفوا، وغادي نسد عليه الكوكوط لمده ديال ثلث ساعه باش نقلبوا كل واحد على حسب الكوكوط ديالو. هنا البرقوق والمشماش غادي نضيف للمرقوق الملحه والماء والقرفه والسكر. وبالنسبه للمشماش غادي نضيف له الفاني والملحه والماء، وايضا القرفه والسكر. يعني الزياده ديال البرقوق غنضيف عليه الفاني فقط. شوفوا اللحم هنا ما شاء الله داب، لان ملي كيكون اللحم مغطي بالماء فكيطيب كله وقت واحد. في هذه المرحله هذه غادي نحيد هذاك الكوكوط، اللحم اللي في الكوكوط نحطه في الطنجره كله، ونحط وحده حدا وحده، ما نحطش فوق بعضياته، نحط وحده فوق وحده. ومن بعد غادي ناخذ فقط الزيت او لاصوص اللي كيكون الفوق فيه الزيت، اللي غنوري لكم من بعد شنو غادي ندير. نخليه يتشحر ونخليه نص عريان، يعني مغطي بالطنجره ماشي مزيان. وغادي نضيف عليه واحد المعلقه ديال العسل ولا السكر نحطها في لاصوص، ونغطي نص تغطيه ديال الطنجره ونخليه على نار مهيله، كيتشرب منها، كياخذ اللون، كيتحمر، ومنها كيتشرب ليا هذاك الماء والنكهات لاصوص ديالو باش يختار ويتقال. بالنسبه للكميه ديال لاصوص اللي بقات كنحطها على النار ونعلي العافيه، ونخليه حتى كيتشرب ويتختر ويولي خاتر ومدغمر مزيان. اللوز كيتقلى
المشماش قرب يطيب كيتعسل، البرقوق حتى هو كيتعسل. لاصوص ديالي من بعد ما تخدر شوفوا ما شاء الله كيولي خاتر ثقيل. عاد غادي نضيفو على الطنجره باش هكا كتعطيني ديك الدغميره الغزاله، لان الا حطيت هذاك لاصوص مع اللحم واللحم طايب فغادي يولي ليا دايب، غادي يتهرى وما يبقاش عنده كيفاش غنحطوه ولا غادي يطيب، غادي يولي مفتت. فضروري لاصوص كنحافظ عليه بوحده.